قلت لك بطل الباب. زين ام عذاري، بس عاد فهميني. ما ابي افهم، بطل الباب لاكسره لك. والله ببطل الباب، بس وعديني ما تسوين فيني شيء. تبطل الباب ما بسوي فيك شيء. صدق؟ ايه. انزين روحي عند جذع النخلة هناك، روحي هناك وقفي وببطل الباب. صدقني يا ابو عذاري، ان ما بطلت الباب بدش لك من الدريشه. حي انتي. قلت لك بطل الباب. زين. انت بطل الباب، انا براويك عدل الحين. ايش بينك وبين ام سليمان ها؟ واللي سلم ام سليمان. شباب شوفوا. مسخرة. اسكت ولا كلمة. بل بتهاوش وياك طاوه. قلت لك اسكت. انا ما قلت شيء ابو سليمان. اذن. طب شو اليوم انت كلش مسخرة، ما تم حد ما حرت فيك. انا اقول يا جماعة نسميها دكه العزاب. هذا اللي قاصرني بعد. يلا. انت طب.